كلشي مزيان؟ يا ربي تسمعوني به. واليوم اختي فقت بكري الصراحه، بقيت كنستولكي طالعه هابطة في داك انستغرام كنجاوب على الناس. by the way، نخليكم انستغرام ديالي هنايا. صافي، المهم بديت كندير تحضيرات رمضان. رمضان ما بقى ليه والو. قلنا نمشيو نوضو نوجدو الحلوه. وجدت الحلوه، نخلي لكم هنايا التصويره. حتى راه بقيت مع الحلوه، الحلوه، الحلوه. هي بحال الشباكيه، ما عرفتش شنو كتسمى، سميتها بشنيخه. صافي، هادشي اللي كاين. ومن بعد après مشيت دوشت وداكشي وغسلت شعري. هانتوما كما كتشوفوا شعري مازال فازك، كون مازال ما نشفتوش بال diffuseur وداك. كاين واحد الصديقة اللي مازال ما جاتش، كنسينها تجي باش غادي نمشيو نديرو واحد l'activité. دابا درت واحد الميك اب سريع خفيف، لبست ال manteau العجيب ديالي و les bottes وصاكي. صافي، دابا غادي اليوم ما خدمتش، ما كنتش ندير خدمه، du coup قلت علاش لا نخرجكم معايا ونبدلوا الجو ونديرو شي حاجة اللي زوينه. اختي انا كنساين في هاد الاخت هادي، قالت لي 10 minutes، انا كنساين فيها. ساعة، نص ساعة. المهم انا المرة اللي فاتت اول نهار تلقينا تعطلت عليها ساعة. ما علينا، حنا اليوم نديرو patinage واجيو معنا. كنقلبوا على الطريق، by the way راه باقي ما عرفناش حتى فين حنا. المهم كاينه اغاني، كاينين l'ambiance، كاين كلشي. هو هذاك، كاين البرد للاسف. Non، ما كاينش برد، خاصها الدوبامين، الدوبامين، الدوبامين. تليفونك. يلا، يلا، زيد، déchargé. زيد. يلا، let's go. جينا Jean Drapeau واخيرا. من نهار جيت من كندا وانا كنقول نجي ليه، حتى اليوم كتاب وجيت مع الاخت. جيتي مع 6:30. رحنا مغاربه. شنو هي اين جنسيه؟ قنعتها. ولكن المرة الاولى باش تلقيتها انا تعطلت عليها. العار ما هادي. شوفوا شوفوا هادي اش كدير. شو قالت لك؟ انا حنا نهبطوا هنايا نتحت في الخلع. داني كبر غليظة بغات ال manteau وانا اللي كنهبطوا. نديرو اش كتسمى؟ la luge، ما عرفتش شنو هي. المهم يمكن ski la luge ولا اللي بغا يشوف. المهم غنلقاو شي واحد يدفعنا وغادي نهبطو. شي دفعة عليكم، دفعة عالمية، شي دفعة من الله يرحم بال الوالدين. انا راه منين كيطلعوا je pense، ماشي من اي بلاصة. ماشي اي بلاصة. هاي حنا نوريوكم. عرفتي شنو؟ بقينا غاديين غاديين غاديين، راه كنا شوية هرسنا vieux port لي تما. عرفتي راه ما يمكن تكون ما فرينيتيش. عرفتي راه كنا مشينا صافي كفتا. شتي كنعرفو. الله يرحمني طالعين. واو التصوير، بوغوص بومبا. شفتني راسي بحال في افران، ما عرفتش علاش. دوك les activités كنا كنديروهم في افران صراحه. دين واحد، اشنو غنفعنا به؟ ثلاثة كيت عليا البقرة. حتى شي حاجه. البارح كنت في كندير la luge مع منال. اليوم تلقاوني في هاد المول، centre Eton راه معروف هنايا. المهم انا ديما كنتلف فيه لحقاش كبير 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 لواحد الدرجة ما يمكنش. عرفتي كتبقاو نتوما غاديين تالفين. اليوم بدا الضو زوين، جيت اليوم غادي نشري تليفون جديد. ايوا عرفتي التليفون راه هادي شهر، imaginez شهر وانا كنقول اليوم غدا، اليوم غدا، اليوم غدا، وما ما كتبش. اليوم الا كتب يا ربي، الا ما عطيتش العوينة لراسي غادي ناخذو. هادشي اللي كاين. دابا غنطلع عند السيد باش غناخذو من عنده. هاد التليفون اللي عندي ال 11، وال 11 ما عجبنيش وما خدمش ليه مزيان وديك صافي، وقلت غادي ناخذ ال 14. وهانتوما معايا شنو ما درت. يلاه اجيو معايا، قولوا لي بعدا شعري كي جاني. جيت بومبا، جيت بوغوصه. يلا المهم اجيو معايا. Hi guys، انا رجعت لكم next day، لحقاش البارح بقيت ملهيه مع هاد المشقوف نتجار من هنا لهنا. المهم قولوا لي كي جاكم، نبدا نصور به. خليت ال11 باقي عندي، المهم خليتو عندي secours. تهرس لي هذا، الله يحفظ الله يحفظ، ما عطاش العين براسي. نبقى نخدم به ولا نبقى نصور لكم به. ال qualité الصراحة زوينة كما كتشوفوا. Next day، مهم انا لقيتوني في المدرسة دابا، حدايا لوري كتسلم عليكم وكتقول لكم salut. المهم درنا واحد الامتحان، يلاه سالينا دابا، بقيت الغدا نسينو يجي الغدا وناكلو. هادشي ناضو ليا الحبوب هنايا بزاف، ما عرفتش علاش. شوف شوف شوف، surtout هنايا، ما عرفتش الحبوب، يمكن stress امتحانات، كندوزو امتحانات. دايرة مكياج، حتى شي حاجه. دوزنا واحد الامتحان يا اختي، بلا ما نقول لكم كي داير. لوري، comment on a passé l'examen؟ Sans commentaire. Sans commentaire. واحد الحصة دابا غادي ندخل ليها direct، غادي نمشي la banque، ورا la banque يمكن نمشي للخدمه. المهم انا عندنا la pause دابا وكنتغداو وصافي. لوري. Hello. Tu manges pas؟ Non, je suis végane, c'est pour ça. Je mange pas de la viande. Non, genre, est-ce que t'as mangé؟ Oui, j'ai mangé. Elle a mangé du aluminium. Quoi؟ Merci. Je me parle. Pamplemousse. C'est quoi؟ Pamplemousse. Mais je vois. Nous a donné ça. C'est comme un mandarin. C'est trop acide. Oui, c'est pas sucré. Trop acide. Oui, c'est dégueu. C'est dégueu. Appelez, dis-le ça dans son visage. Easy, easy. Viens. أجي. Ne l'occupe pas. أجي لهنا. Je veux te dire quelque chose. Mais c'est pas sucré. Je vois ça que c'est sucré. C'est acide. C'est comme ça, ouais. Oui, C'est quoi sucré؟ Pamplemousse. Moi, j'ajoute un peu de sucre. C'est comme ça, lui, c'est comme ça. Et ça, c'est artificiel, c'est pas genre le vrai. Le vrai pamplemousse, le vrai, ouais. Tu mets beaucoup de sucre et t'es. Non, il fallait ajouter du sucre, c'est pour ça. Oui, genre lui, il a pris du sucre. Nous, non. Oui. Il nous a pas donné du sucre. Hey, tu le manges, moi je vais pas le manger, désolé. On a mangé, كلينا وشبعت اختي، مازال ليا mon sandwich و après غنمشيو نقراو عاوتاني. Laurie est une folle. Depuis tout à l'heure, elle rigole avec elle-même. Tu rigoles avec qui, Laurie؟ Je rigole toute seule. Ça arrive. Je veux juste savoir avec qui. Je rigole toute seule. Laurie, dis-moi, comment t'as trouvé les études au Canada؟ Est-ce que c'est facile, difficile, c'est bien, c'est pas mal؟ Si on se concentre. Hmm؟ C'est facile si on se concentre. Toi, tu te concentres؟ Donc c'est facile ou c'est difficile؟ Les deux. Et genre, tu préfères les études à ton pays ou ici؟ Ici. Est-ce que tu aimes ici؟ Genre, au niveau de l'école et tout. Genre l'ambiance, la vibe. L'ambiance, j'aime l'ambiance. Genre les activités qu'on fait ici à Montréal. Oui, les activités pendant. Il y a pas mal de trucs gratuits. Comme Halloween là. Halloween, oui. On a bien fait. صباح الخير guys، next day. المهم لقيتوني اليوم في المدرسة، فخليتكم البارح في المدرسة. صافي خرجت، مشيت نيشان البنكة، كنت قضيت واحد الغرض تماك، موراها خدمت، ما كنتش نصور لكم في الخدمة، impossible داكشي، مكنتش نستعمل التليفون. Du coup صافي دخلت نعست نيشان، وكما كتشوفوا وجهي باقي منفوخ، فيق بكري والبرد مشكل. انا دابا في les toilettes ديال المدرسة وعندي cours مزيان من 8 حتى 11 وثلث، غنسالي وغنمشي l'annexe. L'annexe عندي واحد ال cours واحد اخر، ما غنسالي حتى 15h30. Du coup من l'annexe شديت بوس وجيت للمدرسه، حيت تلفت chargeur ي. ايوا ما عرفتوش واش خليتو في الدار ولا خليتو في المدرسه. كنت نقلب عليه وفي الاخر لقيت القسم مسدود ورجعت بالكرامه ديالي. خصني نمشي للخدمه. اخوان، المهم هذا نهار اخر. من المهم الا عجبتكم la vidéo ديروا بزاف ديال les likes وتابوناو. وقتوني يلاه خرجت من المدرسه. المهم و bisous بزاف ليكم، سلامه.